والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون أفتطمعون على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا وأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الله بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن الموتى نكتب موتهم وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا قرية إذا إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما وعززنا بثالث وقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنتم بشيء أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا طيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم ولنمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاءنا قوس المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يعبدون الرحمن ينظر إلا تغني شفاعته شيئا ولا يؤمنون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال ذلك قومي يعلمون بما غفرني ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة وإذا قاموا يحسبون العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إلينا لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا ينظرون وآية لهم انظر إلى عينها وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار وإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد الرجل القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر والليل سابق النهار فكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا ذريتهم في الأرض محشور وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن
لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل ماكثون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها ما يحكون ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد ضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط وأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فاستطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نكسه في الخلق أفلا يعقلون وما نحشر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحذر الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا وذللناها ومنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع وشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم ولو أنتم منظرون ولا يحزنك قولهم إنا بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون